وهاد الوصفه كيف ما كتشوفوا راه هي اصلا جديده بزاف، غتعجبكم وغتعجب وليداتكم ان شاء الله. وهي جديده يعني ما غاديش تشكل لكم مشكل مع الوليدات، حيت كتجي بحال شكل كونفيسور. الثومه حيت كتكون مبخره وما كتعطيش المذاق فيها. المهم جربوها وردوا عليا الخبر. وعندي لكم وصفه اخرى حتى هي غنزلها في هذا الفيديو ديال السعال اولا الكحبه كما كنقولوا، اللي كتشدنا ما كتبقاش تحيد، اللي كتكون ناشفه. حتى هي غنستعملوا لها واحد الوصفه اللي غادي تشوفوها معايا في الفيديو ان شاء الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا اليوم جيتكم بواحد الفيديو اللي زوين بزاف، اللي محتاجينه بزاف ديال السيدات لريوسهم الوليدات ديالهم بطبيعه الحال. الوصفه اللي جبت لكم اليوم هي عباره عن علاج طبيعي، دواء كما كنقولوا لهذا البرد اللي محن كاع الوليدات تبارك الله بزاف، خصوصا الوليدات اللي كيقراو في المدرسه كيتعاداو. واخا كنحافظوا عليهم ونلبسوهم حويجات كافيين وكنردوا لهم البال من البرد، ولكن ضروري كيعاودوا يتعاداو. ولهذا انا جيتكم بهذه الوصفه هذه ديال اليوم اللي غتحل هذه المشاكل كامله ان شاء الله باذن الله، وغادي تعطي مناعه للوليدات باش يقدروا يحاربوا هاد الزكام اولا هاد البرد اللي النزلات ديال البرد اللي كتصابوا بهم في هاد الفصل هذا. وسيرتو ان هاد الوقيته هادي صعيبه بزاف، واخا كنحافظوا واخا ما عرفتش شنو نديرو، كلنا كنعرفوا الشريحه والفوائد ديالها. كتطلع المناعه، انها مزيانه لنزلات البرد، الحساسيه. وانايا راه الناس اللي دايرين بيا كاملين كيعرفوا الحساسيه اشنو كدير فيا. ومع هاد الحل نقصات شويه، مبقاش محناني كما كنت كنبات الليل كامل فايقه الكحبه، كنمشي عند الطبيب كناخذ بزاف ديال الدويات ومع ذلك ما كيديروا معايا حتى شي حاجه. المهم بهذا العلاج هذا كيف ما قلت لكم اللي انا صوبته بوحديتي في الدار، اللي هو الشريحه، اللي كطحنوها كتقادوها مزيان مع الثومه. وكتعرفوا الثومه انتيبيوتيك للذات، خطيره خطيره، كتصلح لبزاف ديال الامراض، كتحيد الجراثيم الميكروبات من الجسم ديالنا. وهنا البنات عندنا الشريحه، انا خديت نص كيلو ديال الشريحه اللي غسلتها ونشفتها مزيان، تكون شريحه بلديه. زعما الا ما كانتش ماشي مشكل، ممكن ديروا الشريحه الاخرى، ولكن يستحسن تكون شريحه بلديه. وعندي راس ديال الثومه اللي يكون كبير، انا استعملت غير راس واحد لحقيتاش كيطيح ليا لا طونسيون. اللي عنده لا طونسيون قاده يعني ماشي مشكل، يقدر يدير جوج روسه ديال الثومه كبار وغسلهم وينقيهم بحال هكا. المهم كناخذوا الكسكاس كنديروا فيه هذيك الشريحه اللي غسلتها مزيان من الغبره اللي كتكون فيها، وكنضيف ليها هذيك الثومه اللي عندي، وكناخذوا البرمه كنديروها فوق البوطه حتى كيغلى داك الماء مزيان، وكنديروا فيه هذيك الشريحه والثومه وكنغطيو عليها ونخليوها طيب. كنخليوها واحد الساعات المكانه تقريبا حتى كطيب مزيان باش تطحن لينا. المهم هذه هي الشريحه، انا راه حيدتها من الكسكاس نشفتها مزيان من الماء، ضروري تنشفوها مزيان. وهذيك هي الثومه اللي خديت، الا ما نشفتوش الشريحه مزيان من الماء راه غادي تغمل لكم، ضروري تنشفوها مزيان ما يبقاش فيها حتى قطره ديال الماء. عاد كناخذوا شي طحانه عندنا، اي طحانه كما كانت، كنوضعوا فيها ديك الشريحه، كنوضعوا عليها الثومه اللي حتى هي فورناها مع الشريحه، وكنضيفوا عليها كاس ديال زيت العود، كاس بزيت العنبه. وإلا جاكم قليل ممكن تزيدوا، انا راه كفاني حيت الشريحه كانت ميدمه. الا كانت الشريحه ناشفه ممكن تضيفوا تزيدوا زيت العود، كتبقاو طحنوا حتى كيبان لكم ولا بحال كونفيتور. الا جاكم ناشف كتزيدوا الزيت صافي. هكا كتبقاو غاديين كطحنوا مزيان حتى كيف ما قلت لكم كتولي بحال شكل الكونفيتور صافي، وكتحبسوا. ضروري من هاد العمليات كامله باش تصدق معاكم الشريحه كما كتشوفوا. كتجي بحال هاد الشكل هذا،
انا بقيت كنطحن فيها حتى تلقات حتى الشريحه الزيت ديالها. وكناخد واحد القرعه ديال الزاج كما كانت، مهم اللي ضروري انها تكون ديال الزاج. كنغسلوها ونعقموها مزيان ونشفوها وصافي، وكنوضعوا فيها ديك الشريحه ديالنا باش تبقى مزيانه. ضروري من القرعه تكون ديال الزاج، هذه هي الحاجه اللي كنأكد عليها. صافي كناخذوا هذيك الشريحه كامله كنوضعوها في القريعه. هاد الشريحه راه مفيده بزاف للصدر، خاصه للوليدات الصغار. تعطيوهم معلقه كل صباح، ممكن ديروها لهم على شكل كونفيتور ياكلوها، باش يبغيوها. يمكن ما يبغوش ياكلوها لكم هكا بالمعلقه، ممكن ديروها لهم على شكل فخبيز مثلا ياكلوها. المهم انهم ياكلوها. هي راه كتحافظ على من هاد البرد بزاف بزاف، وضروريه صراحه للصحه ديالنا، وكتقوي المناعه. صافي انا عمرت القرعه، غناخذ قرعه اخرى ونعمر فيها هذاك الشيء اللي بقى وصافي ونرجع معاكم. تكون علبه علينا. انا لا غير كنت واخده فيها املو وغسلتها وعقمتها مزيان واستعملت فيها هاد الدواء ديال الشريحه باش نبقاو نستعملوه ويكون في قرعه ديال الزاج بطبيعه الحال، ما يكونش البلاستيك. راه كتعرفوا البلاستيك شويه ماشي مفيد. والوصفه الثانيه اللي ذكرت معاكم حبيباتي هي ديال السعال اولا ديال الكحبه اللي كتخنقنا بزاف، اللي غنحتاجو فيها مكونات بسيطه وساهلين، ممكن نستعملوهم كل نهار على شكل سيرو. كناخذوا الفيته، ممكن هاد الطويله ممكن الدايره اللي بغيتو، وكناخذوا هذا باش كنحلوها من الوسط، كنجروها في الاول كنحيدو منها القشور وصافي، ومن بعد وكنخويوها من الوسط كما كتشوفوا، وكنخليوها من التحت، وكنوضعوا فيها هاد السنيده اللي عندنا. ممكن توضعوا سنيده بهذه الطريقه هذه. وكاينه وصفه اخرى ممكن انكم تشدوا هاد اللفت هذا وتحكوه وتوضعوا عليه العسل الحر اولا غير العسل الطبيعي اللي بغيتو، اولا حتى السنيده وتخليوه يبات حتى الصباح، وديك الساعه كتشربوه، كتصفيو هذاك الماء اللي كيخرج مع العسل وكتشربوه. وحتى هذه بنفس الطريقه كنوضعوا فيها هذه السنيده، كنعمروها مزيان، كنخليوها كتبات فيها حتى الصباح، راه كتصبح دايبه، كتصبح بحال السيرو، وكنشربوا هذيك الساعه. راه زوينه بزاف للسعال، خاصه اللي كيكون ناشف وكنبقاو كنكحبوا بزاف. ممكن تستعملوا حتى هاد اللفت الاخر او هذا، ممكن اللي كتفضلوه ما كاينش مشكل. الحاجه المهمه هو انكم توضعوا فيه السنيده، وفي الصباح تفيقوا وتشربوها، وبالشفاء للجميع.